تفضلي. انت بالمطعم خالة؟ تفضلي اختي العزيزة. انا مزارعة يما، مرة كبيرة يما. طال عمرك. في البلدة. اقول لك مطعم كم هذا؟ انا لقيته هنا، انا بنتي قالت على الفيس. فدوى قلبك، اقول لك عندكم توصيل خالة؟ اي، موجود يمي. ايش عندكم يما؟ عندنا غربي وعندنا شرقي وعندنا مشاوي. الموجود اللي عندكم كون لين عندنا خطار من البصرة. اقول لك يما هذا يسمونه فيلر. عندنا دجاج يمي، عندنا برجر، عندنا كنتاكي، عندنا strips. فيلر. عندنا صاج، شو تريدين موجود. هذا الفيلر، فيلر مو مال شفايف يما، هذا لا، فيلر يما. موجود امي. يا تا شوف تضحك عليك خالص مالها. لا والله. يا اقول لك انا محمد داوية هنا بقطع، اقول لك خالة. الله يمي. يا بعد قلبي. هو يقرأ. اربع فيلر، قل اربع فيلر، قطع. يا 26. قطع. 26، اربع فيلر. الو. الو. يا قطع امي. 24 يما. 26، 26. 24، شنو طالبك؟ ما ادري، هي من البصرة ورطوني يما، انا من البصرة خالة. حياك الله. كانت تضحكون علي المدينة يما، ملايكة شي يعطيني النغوض المدينة. أربعة حبي فيلر. كم أربعة؟ خمسة فيلر، قطع 26. خمسة في فيلر ما شفايف يما. لا يما لا، خمسة فيلر، قطع. هو شو اسمه 26. المطعم؟ مطعم عدنان. مطعم عدين. ايه. اقول لك يما ابن عدين يجيب لي فيلر. يا امي امر بعد كم واحد، خمسة يمي؟ خمسة، خمسة. يا سوي لنا ثمانية. الو. يا امي امر ما خمسة. اشتي دراجة ما تصدق. ولا خمسة. خمسة، خمسة، قل لي له خمسة. خ ما يعطي يما. خمسة ما يا امي. خمس. عيني. هذا ابن سعد. أوه، السلام عليكم، عين شلونك؟ انت ذي البرد ابو المطعم؟ مطعم، تفضل حبيبي. الله يساعدك، ترى عندنا خطار ومال بيع السمك بالعلوة القديمة مال هاي جامع القديم، البصرة القديمة. حياك الله. يا تخي تعيب علي يا كذا يما. يا عدين موجود لو لا؟ لين هاي موجود امي امي. أماجد. يجيب لك مية فيلر، بس مو مال هاي بني موسى ابوي. ما بي رصيد. امي امر امي. يا اخذي لك فدوة، يلا تعال بسرعة مثل صحن الدمار. امي امر، اهلا وسهلا.